السلام عليكم، معكم مقطع جديد. اليوم عندنا لعبة القطارات. تراني أنا لعبت اللعبة من قبل. صح، نسيت أعرف أني سحبت سحبة أسطورية، ما هي زيها. شوف، أنا أشوف سحبات أقول نفسي سحبات صراحة. تراني لا تشوف، ترى تشوفون لعبة مرة أسطوري، عشان كذا ترى أنا لعبت اللعبة من قبل، يعني تومني جديد مرة لعيب. أنا وصلت 30. شوفوا ذا الفوق اليمين، وصلت أنا 30. خلاص خلصتها كلها. وسكنات بوريكم سكنات. سكنات ما هي كثيرة، يعني كم. هذا اشتريته ب75 جوهرة، وهذا اشتريته ما اشتريته من البات الباص، وهذا اشتريته ب100 جوهرة. وش بعد وهذا اشتريته بفلوس ما ادري كم، وهذا اشتريته، وهذا وصلت له لآخر شيء. وذا راح نحط هذا، حط هذا عشان تشوفوا ذي اللي فوق 8 زائد 8، ذي زائد 8. الحين المفروض تصير 38. يلا نبدأ. لا صح. بسم الله. يلا الشرطي تعال انطرني إذا وقفت. يطلع فوق ولا كيف طلع فوق ولد؟ لا والله ده أوبي. بسم الله انقذ. لا والله جوا الملف. يمين أول شي. ايوه انزل. كفو. صبروا بسوي شي وجي. قطعت ورجعت. مو قطع، مو مرة كبيرة، لا صغيرة، يعني جبت 200 كذا خلاص. حلو، ذي مرة رهيبة اللي تحطني فوق. لو بس جاني معها المغناطيس خلاص تكتمل. أحس إذا جاني المغناطيس وذي أعتبرها استراحة، مو استراحة، راحة يعني أوقف مكاني وهو يجمعون. إذا مرة بتخلص ألف في اليسار. فلوسي 400. نسيت أوريكم الباتل باس. إذا خلصت أوريكم الباتل باس كيف ذا قهر. حلو 449. تاني ماني معرق مرة، ما عرقت. وش هذا؟ ما أدري وش يبغى نشتري. هذا 30,000. والله ما اشتريته. روح بس تضحكون علي. سارقة. شوف الباتل باس، أنا وصلت ليفل كم 11، رايح في 12 إن شاء الله. أول ما توصل باتل باس يعطونك 3 مفاتيح، بعدين 2000، بعدين ذي واحدة اللي أتوقع تطيرك، بعدين ميجا بوكس، بعدين نجمة ذي مرة رهيبة، و5 مفاتيح. فلوس زي كذا. إذا وصلت 10 يعطونك ذي، هذه مرة حلوة. إذا أيوة خلينا نكمل. هنا 10 مفاتيح، حلو مرة. وهنا سكن ذا، شو ذا سكن. وهنا يعطونك 10 مفاتيح 5000، حلو. اثنين هذه اللي ما يدري عنها. هنا 10. بس بنقول ايش في فرق؟ كلنا نفس الشيء. لا ما هي نفس الشيء. الحين يوم تدخل هنا تشوف الزلاجات ما عندي كثيرة، عندي بس هذه حقت الموسم اللي راح، وذي العادية، وذي مجانية. بس ذي هم بيعطونك ذي أول واحدة، وتقول ما في فرق بين اللي في 10 واللي في 30. إلا في فرق، إذا وصلت 30 يعطونك ذي تسرع، تخليه أسرع. في فرق مرة رهيبة تراها. والنص ذي ب30 جوهر، ما أدري وش لها فايدة. أتوقع تسرع. وش مكتوب؟ سبيد تيربو. هذه ما أدري. نشوف المقطع كم وصل. 4 دقايق. نايس. اوكي ستوب. انفصل الشحن، الجوال مرة بيطفي. اوكي تعليق تايم، لان انفصل الشحن واشتغل.
بنزل لكم عند بسوي كم 2 سادة تفتيح باكجات، ممكن مو الحين، ممكن بعد 2-3 كذا على حسب. بسوي 2 تفتيح باكجات، حسابين 2 حسابي حقتي، واحد موصل فيه 17 اللي كنت أصور فيكم، والثاني وصلت فيه 12,000 مو 17 كوس، لا 17,000 كوس، وذاك 12,000. الحساب الثاني مو حقي، حق أخوي، لكن بسوي تفتيح باكجات وأصور. شوفوا إذا نسيت أنا ما زلت الثاني يعرفوا أني نسيت، ترى أنسى أنا. وجوالي في حسابي إن شاء الله كامل، مو كامل، الفلوس ما أخذتها، لكن أخذت أول شيء باخذ ما باخذ شو اسمها هذيك اللي تطور سكن، عشان بطور ناني مستوى الأول، وصلت المستوى الثالث، أبغى أرقيه وصل مستوى 7 بعدين بوقفه. وصلت ترى في الباتل باس ليفل 30. اللي ما يدري وصلت 30 وما أدري كم. هنا هاي كل مرة تسوونها، يحطون هنا تحت. قربت أموت والله. رحت هنا كم الساعة توقع؟ الساعة 9:05. فمرة في رمضان صبح الساعة مدري كم تقريبا، وش تقريبا تسوق أمها انت؟ الساعة 9 بدري مرة. ما أدري متى بينزل مقطع، يمكن بينزل الساعة 12 على حسب الشبكة إذا اشتغلت بينزل لكم المقطع. الحين كم صرت؟ أنا حطيت في الخروج قاعد أهرج وما انتبهت على اللعب. كنت كويس وبي مرة أنا ما شاء الله. ترى قبل مرة كنت أفضل من دحين بكثير كثير كثير كثير. تحس مستوى مو مرة زي قبل، مستوى ماش. قبل كنت غبي، كنت لعيب، الحين ما شاء الله ذكي ولعيب في نفس الوقت. مو مرة لعيب، يعني في ناس يلعب مني. في تعليق تشوفون ولا بس أنا ما أدري؟ I don't know. ترى إنجليزي صرت أعطيكم كلمات إنجليزية. hello, what's up, what are you doing man, you are you, بس what is your name, you what is يا أخي في تعليق. وصلت 900 فلوس، 1000 يا عمري يا لعيب. أنا والله إني أسطورة ما شاء الله. أول مرة هذا إني أسطورة. لا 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 لا، ليش لفيت يمين؟ والله بالغلط لفيت. حلو ميجا بوكس 3 أعطوني ذي. أوه باقي 2. وصلت أنا 600,000 ولا 6 مليون، ما أتوقع 600,000 صح؟ ما رقم مصدقين. 8 دقايق خلاص. آخر مقطع إن شاء الله هو مو مقطع، شو اسمه ذا، آخر جيم عشان بوصل 10 مرة. الحين تثبت إذا كنت بصرح تحط الزلاجة. يس والله هو مرة حط ذكر رهيبة ديم. حلو مرة والله. ما انتبه ما لعب مرة، ما حطيتها يعني، ما حطيت زلاجات أنا كثير. الحين بزل ما أدري يقولون سروني كان، ما أدري ما أحس ما تغير شيء ولا أنا فيني شيء. طيب اكتبوا في الكومنتات ألعاب، لأن ما عندي ألعاب. يعني إذا بأحد يكتبوا اكتبوا لي، ما عندي ألعاب نزلها على طول، حمل اللعبة وانزلها لكم. حلو مغناطيس. ايوه الحين بتجيني اللي تحط لك فوق مرة تكون أسطورية. باقي آخر حبة وأخسر. ذي الكوكب ندري هاش كوكب نيوتن. كوكب نيوتن. أولي شيت مين، واي ار يو مان. ايش الغباء ذا؟ تميس تشوفوني انظر يمين شفتوني؟ ياب كمان مان.
حلو خلاص الحين أخسر. ايش الفوق ذا؟ شفت الفوق الوقت؟ حلو. ادخل. بعد 14 ساعة 50 دقيقة. 14 ساعة ولا 14 دقيقة؟ لا 14 ساعة 50 دقيقة. ايش فيه؟ اتوقع بنهي هنا كمان تصل 10 دقائق. الى هنا وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسون لايك واشتراك وفعل جرس التنبيه ومع السلامة.